ايدك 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 ايدك. شلون عرفتي اسم الماركة؟ لانه بعرف. شو اسم الماركة؟ Histoire. شو يعني؟ قصة. Histoire؟ قصة ذهب. قصة ذهب. مكتوب بالابيض مو؟ ايوه. Okay، الناس، ثواني ثواني، بدي اشوف الناس شو عم تقول. هلا فينك تشيلي، خلص شيل. تمام، في عنا قطعتين. الناس عم تقول ساعة. ما بظن، لانه هديتني ساعة بعيد ميلادي. حلو، يعني مو ساعة. لا، ما بظن. طب وين الساعة اللي هديتك إياها؟ ترى بالسيارة. دافع دم قلبي عليها، ها؟ بالسيارة. بالسيارة. كل هدايا بسيارة. يا مو منيح. بس هديتك. Okay، نبلشي بهاي. ثواني ثواني ثواني. ما يغلى عليك شيء انت، يعني عرفتي؟ بس هي هيك يعني شغلة بسيطة إلك، تفضلي. خاتم وزنزانك يا أخي. مو خاتم، مو خاتم، مو خاتم. لك حاج خرط حاج. يا والله حلوة. يعني اسوارة، يعني أنا ما جبت لك ولا مرة ذهب، فهي أول شيء ذهب إلك بحياتي بجيبه. الباقي كنا نجيبهم فضة وما فضة ومن الحكي. يا ما أدري أشوف أشوف، بس بكرة هي أول ما ننزنق بنبيعها، ها. أول ما ننزنق. سكرة يا فهي ما تنشال من إيدك. ما بتنشال بإذن الله. Okay، مبروك. لا يا أخي، يا هي سوارة. فأنا ولا مرة جبت لها ذهب لإيناس، فأنا كنت عم فكر إنه جيب لها ذهب لأني يعني إنه هيك خطوة، شو بيقولوا؟ لقدام. خطوة يعني أكبر. هاي شو تتوقع تكون؟ حلقات. حلقات، حلو. لا، حلقات على نفس نمط الإسوارة. ايه، بظن هيك. طيب غمضي عيونك انت. افتحي افتحي عيونك. شو؟ شو يلا، شو بتقولي؟ شو حلقات، شلون لانه شكله؟ العريض هذا. شو بظن شكله؟ حلقات. اها. بحسهم مدورين. والله. والله. حلو، كلهم عم يكتبوا حلق حلق. Wow. Wow. نشوف بس. Wow. Wow. في ناس عم تكتب حلقة وعم يكتبوا wow. عم شوف خاتم. لك واحد كتب خاتم، اثنين، ثلاثة، هذول كلهم كذابين. Okay. اول شيء هاي الشيء بال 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 بالعلبة، هاي هي وعدي إليك، تمام؟ من هون لحقق الوعد، يعني فينك تقولي هذه تعليمة انه انت محجوزة، تمام؟ وين لقيتي لك لاوت؟ وين رحتي؟ شلون؟ فهذا الخاتم انا جبت لك اياه مشان احجزك من هلا لوقت خطبتنا. وقت ما بنخطب بتشيليه وبنحط تبع خطبتنا، تمام؟ فهمتي؟ تمام. لابسه اياه ولا تلبسه لحالها؟ هلا يفكرونا خطبنا. يا شباب، لابسه اياه ولا تلبسه لحالها؟ مبروك شباب، من يوم رايح انوشة قلبي وافراحي محجوزه ليوم الخطبه. هاي البنت محجوزه ليوم الخطبه، وهذا خاتم الحجز اسمه. شو اسمه خاتم شو؟ خاتم الحجز. خاتم الحجز. فهلا انت محجوزه، يعني الخطبه مو بعيده، بس من هون لوقتها يعني، مشان ما كتير ناس تلت وتعجن. يا امسكي، يفوت خايف ما يفوت على ايدها. بتعرف ما بتعرف قياس اصبعي؟ بس ليك هدول خاتمين ملزقين ببعض، ما انت ما نحتاج شيء، نقص واحد بنبيعه ونخلي الثاني، تمام؟ يا هات شو؟ لا تقولي، لا تقولي مع نفسه. نفسه قد وين لقيت الكلاوات؟ وين لقيتها؟ إيه. يا بتعرف مقياس اصبعي كمان. انا شخص شين. حبيبي. فيا شباب الف مبروك، يا شباب الف مبروك، ما تفكروا خطبنا، هاي عم لكم. لا ما خطبنا. هذا يعني غير وقت الخطبة، هذا خاتم بإذن الله لبين ما يتحقق الوعد، مشان الناس اللي قاعدة تلت وتعجن ما تفكر انه ما في خطبة او ما في شيء. هذا اسمه خاتم الوعد. ايوه شكرا شكرا يا شباب، اي حدا عم يزت هدايا merci beaucoup، merci merci. مبروك يا شيف حلو. خالد. ليش شيف خالد شلون؟ بضل يضحك. يضل هيك. إيه. فشو رايك انوسه؟ احكي يلا. كثير فرحانة، ما بعرف ليش حسيت ال proposal تبعي. proposal على القاعد، وين لقيتي حسيت ال cloud؟ proposal عند ليس. يا والله انبسطت والله. شكرا baby. تستاهلي اكثر يا عمري، تستاهلي اكثر. جابوا لك مي مشان تبوردي. شكرا شكرا شكرا، والله كان لازمني بهالوقت. مبروك.